انت كتفوز رفقه هذا الجيل من اللاعبين، هذا الجيل الرائع ديال اللاعبين مع المدرب محمد وهبي. اخويا، اول حاجه، بسم الله، كنبغي نشكرو الله سبحانه وتعالى على هاد النعمة اللي عطانا، على هاد la coupe. الحمد لله، انا فرحان بزاف. اول حاجة كنبغي نشكر جلاله الملك، نصر الله، والله يشافيه، على التحفيز ديالو. من بعد كنشكر ال président ديالنا السي فوزي القجع، الحضور ديالو هنايا كان عندنا واحد ال motivation كبيرة بالنسبة لينا. وكنبغي نشكر السي وهبي على هاد الخدمة الكبيرة وال staff ديالو اللي سهر علينا. والجمهور، اش نقول لكم؟ ولكن شفنا عليكم، كنتو باغينو، حتى حنا كنا باغيين. الحمد لله، ربي الحمد لله ما كيخيبش اللي كيخدم. وكنبغي نشكر عائلاتنا كاملين، كنبغي نشكر الجمهور، كنبغي نشكر مراتي حتى هي اللي جات. وكنبغي نقول للوالد والوالدة يسمحوا لينا حيت كنت باغي نجيبهم، ولكن مرات ما يقدروش يجيو في السفر. كندير لهم هذا الفوز هذا، والله يخليكم ليا عائلات، كنبغيكم بزاف، الله يسهل عليكم وديما المغرب. قلتها من الاول، ما كنخافوا من فرقه، فيهم الهضرة بزاف، جينا الماتش كليناهم. الله يحفظك. انت كتفوز رفقه هذا الجيل من اللاعبين، هذا الجيل الرائع ديال اللاعبين مع المدرب محمد وهبي. اخويا، اول حاجه، بسم الله، كنبغي نشكرو الله سبحانه وتعالى على هاد النعمة اللي عطانا، على هاد la coupe. الحمد لله، انا فرحان بزاف. اول حاجة كنبغي نشكر جلاله الملك، نصر الله، والله يشافيه، على التحفيز ديالو. من بعد كنشكر ال président ديالنا السي فوزي القجع، الحضور ديالو هنايا كان عندنا واحد ال motivation كبيرة بالنسبة لينا. وكنبغي نشكر السي وهبي على هاد الخدمة الكبيرة وال staff ديالو اللي سهر علينا. والجمهور، اش نقول لكم؟ ولكن شفنا عليكم، كنتو باغينو، حتى حنا كنا باغيين. الحمد لله، ربي الحمد لله ما كيخيبش اللي كيخدم. وكنبغي نشكر عائلاتنا كاملين، كنبغي نشكر الجمهور، كنبغي نشكر مراتي حتى هي اللي جات. وكنبغي نقول للوالد والوالدة يسمحوا لينا حيت كنت باغي نجيبهم، ولكن مرات ما يقدروش يجيو في السفر. كندير لهم هذا الفوز هذا، والله يخليكم ليا عائلات، كنبغيكم بزاف، الله يسهل عليكم وديما المغرب. قلتها من الاول، ما كنخافوا من فرقه، فيهم الهضرة بزاف، جينا الماتش كليناهم. الله يحفظك.